اوب يا ماما يا ماما، مش وقته مش وقته، انا وصلت. ايوه انا قدام المحكمه. طب استنيني شويه، خد البت دي يا عم. انت بنتك ولا بنتها لو سمحت يا حبيبي؟ ايه ده ايه ده ايه اللي رجلك؟ انا مالي، ما انا عايز انزل عندي شغل. اتفضلي لو سمحت وسعي شويه. رجلك ايه؟ مش مقطوعه ده ركبها بتقول ده ايه القرف ده؟ اوعي رجلك. استغفر الله العظيم يا رب. زقيني يا بنت، زقيني زقيني يا بنت الصغيره، زقيني. انت متاكد ان المحامي اللي انت جايبه لي ده هيكسب لي القضيه؟ عيب عليك، ده انت اختي، ده انا جايب